بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنكمل كلامنا عن التحريف اللي حصل لنص الكتاب المقدس أثناء انتقال نص الكتاب تاريخيا. والنهاردة هنتكلم عن نقطة غريبة جدا يمكن مميزة في مخطوطات الكتاب المقدس، ما تلاقيهاش مثلا في مخطوطات القرآن الكريم أو المصاحف القديمة. حاجة اتكلمنا عنها قبل كده في سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس، نتكلم عنها تاني مفيش مشكلة. النهاردة هنتكلم عن حاجة اسمها العائلات النصية، وازاي نص الكتاب المقدس وتحديدا مخطوطات العهد الجديد، نص العهد الجديد بيتفاعل مع بعض البيئات المحلية اللي بتنتج هذه المخطوطات. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. نبدأ بقراءة اقتباس من كتاب تقديم الكتاب المقدس، تاريخه صحته وترجماته، لعبد المسيح ستيفانوس، اللي هو كان مدير دار الكتاب المقدس سابقا، طبعة دار الكتاب المقدس، صفحة رقم 46. بيقول الآتي: ومن منطلق تعرض الكنائس في البلاد المختلفة لهذه التيارات أو الهرطقات ولظروف مختلفة، تبلورت مميزات طفيفة جدا في النصوص يشير إليها العلماء بأسماء النص السكندري والنص القيصري والنص البيزنطي والنص الغربي. الكلام ده معناه باختصار إن كان في مناطق جغرافية معينة تعتبر أماكن محورية لإنتاج مخطوطات العهد الجديد. لو جينا نفهم الموضوع من البداية هنقول الآتي: طبعا المفروض إن أسفار العهد الجديد ليها مؤلفين معينين. المفروض إن المسيحيين بيؤمنوا إن المؤلفين دول كتبوا بوحي من الروح القدس. ففي مكان معين كان قاعد فيه لوقا لما كتب هذه الأسفار المقدسة، ومن هذه المناطق الجغرافية بدأت تنتشر نص هذه الكتابات المقدسة. برضو على سبيل المثال، كاتب إنجيل يوحنا، سواء هو يوحنا التلميذ أو أيا كان، شخص معين كان عايش في مكان معين قرر إنه يكتب الإنجيل، فبالتالي النسخة الأصلية لإنجيل يوحنا اتكتب في مكان معين، ومن هذا المكان بدأت تنتشر نسخ هذا الكتاب المقدس أو هذا السفر المقدس أو هذا الإنجيل. في بداية التاريخ المسيحي طبعا المسيحيين كانوا محاربين من كل الطوائف تقريبا، كانوا محاربين من اليهود وكانوا محاربين من الرومان اللي كانوا بيحكموا حوض البحر الأبيض المتوسط كله. لكن بالرغم من ذلك مع الوقت وجدنا ان المسيحيين بدأوا يأسسوا كنايس مركزية. يعني ايه كنايس مركزية؟ يعني تعتبر كنايس في غاية الأهمية في منطقة جغرافية معينة. فعلى سبيل المثال عندنا كنيسة اسكندرية، وعندنا كنيسة قيصرية في فلسطين أورشليم، وعندنا كنيسة أنطاكيا في تركيا، وعندنا كنيسة روما في إيطاليا. دول 4 كنايس مركزية مهمين جدا جدا. بسبب وجود هذه الكنائس المركزية أو بسبب تأسيس هذه المجتمعات المسيحية اللي ليها كنائس مركزية، بدأت أسفار العهد الجديد تتنسخ في هذه الأماكن الجغرافية المعينة. لكن للأسف الشديد، بالإضافة لكل المشاكل اللي احنا قلنا عليها قبل كده في الفيديوهات السابقة، اللي هو التحريف أثناء عملية النسخ، سواء لأخطاء عفوية غير مقصودة أو لتحريفات مقصودة متعمدة، نقدر نقول إن في نوع ثالث أثر على نص العهد الجديد، تأثير متعلق بالمكان الجغرافي وكل الظروف المعينة الخاصة بهذه المنطقة الجغرافية اللي بتنتج مخطوطات العهد الجديد. زي ما قلنا قبل كده، ايه هي المناطق الجغرافية المعينة دي؟ اللي هي عند الكنائس المركزية اللي تم تأسيسها تقريبا في بدايات التاريخ المسيحي. في عندك كنيسة الإسكندرية، وكنيسة قيصرية في فلسطين، وكنيسة أنطاكيا في تركيا، وكنيسة روما أو كنايس فرنسا وإيطاليا، كنايس أوروبا بشكل عام. ال4 أماكن دول بدأوا ينتجوا مخطوطات العهد الجديد. لما بنيجي نقارن المخطوطات اللي تم إنتاجها من منطقة جغرافية معينة بمخطوطات أخرى تم إنتاجها في منطقة جغرافية أخرى، بنلاقي إن المخطوطات اللي بترجع لمنطقة جغرافية معينة بتتميز بمميزات معينة أو بتتصف بصفات معينة
مختلفة عن المخطوطات اللي تم إنتاجها في منطقة جغرافية تانية. وطبعا كل المخطوطات اللي تم إنتاجها في منطقة جغرافية معينة، المخطوطات دي ما بينها صلة قرابة معينة. يعني أكيد كل هذه المخطوطات اللي تم إنتاجها في كنيسة الإسكندرية بترجع بطريقة أو بأخرى لمجموعة محددة من المخطوطات. وكذلك المخطوطات اللي تم إنتاجها في قيصرية فلسطين، أو اللي تم إنتاجها في أنطاكيا، أو اللي تم إنتاجها في روما. لما العلماء وجدوا هذه الحالة بدأوا يقسموا المخطوطات لحاجة اسمها عائلات نصية. العائلات النصية دي زي ما قرينا في المرجع السابق، النص السكندري اللي هي المخطوطات اللي تم إنتاجها في اسكندرية، والنص القيصري اللي هي المخطوطات اللي تم إنتاجها في قيصرية فلسطين، والنص البيزنطي أو الأنطاكي اللي تم إنتاجه في القسطنطينية أو أنطاكيا منطقة تركيا دي، والنص الغربي اللي هي المخطوطات اللي تم إنتاجها في كنائس فرنسا وإيطاليا، تحديدا كنيسة روما والكنائس المحيطة بها والقريبة منها. زي ما قلت، لما بنقارن المخطوطات اللي من اسكندرية بالمخطوطات اللي من كنيسة قيصرية أو أنطاكيا أو روما، بنلاقي إن كل مجموعة تم إنتاجها في منطقة جغرافية معينة مختلفة بشكل ما، أو متميزة بشكل ما، أو متصفة بخصائص معينة، بحيث أنت تقدر من خلال تحليل المخطوطة ودراستها بشكل جيد تعرف المخطوطة دي تم إنتاجها في أنهي منطقة جغرافية. فبالتالي على سبيل المثال بقى معروف ان المخطوطة السينائية نص سكندري، البردية 66 و75 نص سكندري بالمجمل. في بعض المخطوطات بنقول عليها ان هي نص مختلط، زي المخطوطة السكندرية الأناجيل نص بيزنطي، لكن الباقي أقرب للنص السكندري. مخطوطة بيزا على سبيل المثال نص غربي كنايس روما، وهكذا. طيب المميزات دي أو الخصائص دي اللي بتميز كل مجموعة من المخطوطات تم إنتاجها في منطقة جغرافية معينة، جت منين أو إيه السبب؟ تقدر تقول بشكل عام إن كل منطقة جغرافية كان ليها ظروف معينة أثرت بشكل ما على التحريفات العفوية غير المقصودة، وأثرت بشكل ما على التحريفات المقصودة المتعمدة. فعلى سبيل المثال كنيسة الإسكندرية أو الإسكندرية بشكل عام كانت مشهورة بأن عندها أفضل النساخ، فبتلاقي ان الاخطاء العفوية غير المقصودة او الاخطاء المعتمدة على مهارة الناسخ قليلة قوي في مخطوطات النص السكندري. وبرضو على سبيل المثال لما نشوف مخطوطات النص البيزنطي، بما انها مخطوطات بطبيعتها متأخرة، واغلب هذه المخطوطات تم إنشائها أو تم نسخها من بعد تأسيس كنيسة القسطنطينية اللي هو اتعمل في القرن الرابع الميلادي، وكان بدعم من الإمبراطور وحاجات زي كده، فبنلاقي إن النساخ أيضا كانوا ماهرين جدا وبتقل عندهم الأخطاء العفوية غير المقصودة. لكن في تأثير في غاية الأهمية المرجع أشار إليه، بيقول: ومن منطلق تعرض الكنائس في البلاد المختلفة لهذه التيارات ولظروف مختلفة، تبلورت مميزات طفيفة جدا في النصوص. طبعا هو بيقول طفيفة جدا بغض النظر هل هي طفيفة ولا مهمة ولا مؤثرة ايا كان. هو بيقول بسبب ظروف لاهوتية او عقائدية معينة. مثلا الاسكندرية كان فيها صراع كبير جدا ما بين اتباع اريوس واتباع اثناسيوس. هذا الصراع اللاهوتي او وجود هذه الهرطقة ان ليها نفوذ وليها صوت مسموع في كنيسة الاسكندرية، هذا الصراع اللاهوتي بشكل عام اثر على نص المخطوطات بطريقة او باخرى. ودي نقطة في غاية الاهمية، ان ممكن بسبب صراع لاهوتي معين في منطقة جغرافية معينة نص المخطوطات اللي بتطلع من هذه المنطقة الجغرافية تتأثر بشكل او باخر. فتبقى عارف مثلا لما تقرأ النص السكندري نص معين بيقول شكل معين بيأيد عقيدة معينة، والشكل ده مش موجود في كل المخطوطات الأخرى اللي من عائلات مختلفة ومن مناطق جغرافية مختلفة. تفهم مباشرة إن هذا الشكل المميز للنص المحصور في المخطوطات اللي بترجع لمنطقة جغرافية معينة، الشكل ده بسبب الظروف اللاهوتية المعينة اللي كانت في المنطقة الجغرافية دي. وإن لو الشكل ده كان أقدم وأصح شكل للنص وكان موجود في المخطوطة الأصلية من الأول،
ما كنتش هتلاقي الشكل ده محصور في منطقة جغرافية معينة. لكن هناك إشكال في غاية الأهمية، ألا وهي إن أقدم مخطوطات العهد الجديد هي مخطوطات النص السكندري. فبالتالي أنت عندك مشكلة إن العائلات النصية الأخرى ملناش ليها مخطوطات قديمة بنفس قدم مخطوطات النص السكندري. فأنت عندك حل من الاتنين أو تفسير من الاتنين لبعض المشاكل النصية الهامة جدا بغض النظر عن أمثلة بعينها. لكن الحالة بتكون كالآتي: بتلاقي إن النص السكندري هو أقدم شكل للنص، أو أقدم مخطوطات ما بين إيديك هي مخطوطات النص السكندري. النص السكندري بيحتوي على شكل للنص، وبعدين بنلاقي إن العائلات النصية الأخرى أو المخطوطات اللي تم إنتاجها في مناطق جغرافية مختلفة تانية ما فيهاش الشكل ده من النص. فانت عندك تفسير من الاتنين. تفسير اول بيقول ان بالفعل مخطوطات النص السكندري هي اقدم واصح شكل للنص، وان النص فيما بعد تم تغييره، فعلشان كده المخطوطات المتأخرة عن النص السكندري بتحتوي على شكل اخر للنص. التفسير الاخر بيقول ان هذا الشكل اللي احنا مش بنلاقيه غير في مخطوطات النص السكندري، رغم انها اقدم المخطوطات، الا ان الشكل ده نتيجة لظروف معينة كانت موجودة في كنيسة الاسكندرية، فبالتالي لا نجد هذا الشكل الا في مخطوطات النص السكندري. ازاي بتقدر تفرق ما بين التفسيرين؟ دي مشكلة متعلقة بعلماء النقد النصي، وبتكون متعلقة بالنص تحديدا او المشكلة المحددة المعينة اللي انت بتدرسها. واحيانا بتحتاج ان انت تدور على شواهد تانية، بمعنى ان انت تدور ولو على مخطوطتين 3 تانيين من عائلة نصية مختلفة غير النص السكندري، علشان تقدر تثبت ان ده مش تفرد لمخطوطات النص السكندري. نقرأ هذا الاقتباس ونختمه وبعدين نروح لاقتباس تاني. بيقول: ومن منطلق تعرض الكنائس في البلاد المختلفة لهذه التيارات أو الهرطقات ولظروف مختلفة، تبلورت مميزات طفيفة جدا في النصوص يشير إليها العلماء بأسماء النص السكندري، ويطلق عليه البعض اسم النص المحايد، والنص القيصري وهو يختص بالأناجيل فقط، والنص البيزنطي أو الأنطاكي، والنص الغربي. خلي بالك، معظم علماء النقد النصي بسبب إن هو ده الواقع اللي هم عايشين فيه بيفضلوا النص السكندري على أي نص آخر، وبيسموه النص المحايد، نيوترال، رغم انه لم يكن يوما محايدا، وانه بالتأكيد تأثر بالظروف اللي كانت موجودة في الاسكندرية زي ما باقي العائلات النصية تأثرت بالظروف الاجتماعية او الجغرافية الخاصة بالمسيحيين اللي كانوا عايشين في المنطقة دي. لكن بما ان مخطوطات النص السكندري هو اقدم المخطوطات اللي ما بين ايدينا، لو احنا طعنا في اقدم مخطوطات ما بين ايدينا يبقى احنا بنهدم موثوقية نص العهد الجديد. فلازم اقدم نص يكون اصح نص. وده كان منهج الكثير جدا من علماء النقد النصي، ان المخطوطة السينائية والمخطوطة الفاتيكانية الاتنين المفروض نص سكندري، في نفس الوقت ما بينهم آلاف الاختلافات، على أقل تقدير 2000 اختلاف مثلا. بعض العلماء كانوا بيقولوا إذا كانت السينائية اتفقت مع الفاتيكانية على شكل معين للنص، يبقى الشكل ده هو الأقدم والأصح. خلاص، خلصت. السينائية والفاتيكانية اتفقوا، يبقى هو ده النص الأصلي أو الأقدم والأصح أو أقرب ما يكون للأصل أيا كان. طبعا مع الوقت تم اكتشاف بعض البرديات الأخرى اللي أغلبها بترجع لنص سكندري، فبالتالي لو البرديات دي كمان اتفقت مع النص السكندري اللي موجود في السينائية والفاتيكانية، يبقى هو ده الأقدم والأصح، وخلص الكلام على كده. المشكلة ان في بعض الحالات النصية او بعض المشاكل النصية، الشكل اللي موجود في اقدم المخطوطات واصحها غالبا مش هو الشكل الصحيح. على اي اساس العلماء بيقولوا الكلام ده؟ طبعا قواعد نقدية ودراسات وظروف النص نفسه وادلة داخلية وادلة خارجية وحوار كبير. لكن ده ثابت في بعض الاحيان ان مش دايما الشكل اللي موجود في اقدم المخطوطات هو أصح شكل، لكن دايما بتبقى فيه أدلة عنيفة علشان تقودك لهذا القرار إن الشكل اللي موجود في الأقدم مش هو الأصح. طب لو احنا ما عندناش أدلة قوية على كده، غالبا العلماء بيمشوا وفق اللي موجود في الأقدم، يبقى الأقدم هو الأصح في الغالب وخلاص، ولا نملك إلا أن نقول ذلك.
هنا في الآخر بيقول لك معلومة: ولعل من المناسب أن نذكر أن النص البيزنطي ظل لوقت طويل أساس الترجمات المختلفة. من الناحية التاريخية قلت قبل كده أن أحد الأباطرة الرومان بعد قسطنطين، مش عارف الامبراطور اللي بعده اخوه ولا ابنه ولا مش متذكر تحديدا، المهم ان في واحد من الاباطرة عمل عاصمة جديدة للامبراطورية الرومانية، وكان في مشاكل كده في الامبراطورية الرومانية وحصل ما بينهم شقاق، وبدأنا ندخل بقى في العهد البيزنطي. فهو أسس عاصمة جديدة اللي هي القسطنطينية، وبقت هي عاصمة الإمبراطورية البيزنطية الجديدة اللي جت بعد الرومانية والخلافات اللي حصلت ما بين الأباطرة دول. القسطنطينية ظلت من وقتها أهم مركز لإنتاج مخطوطات العهد الجديد. لما علماء النقد النصي بيدرسوا مخطوطات العهد الجديد، في عندهم حاجة اسمها المخطوطات القديمة أو نص الأقدمية ونص الأغلبية. زي ما قلنا النص السكندري هو الأقدم، فغالبا نص الأقدمية اللي هو مبني على أقدم المخطوطات هي مخطوطات النص السكندري، ونص الأغلبية يعني النص اللي موجود في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد. بما إن أغلبية مخطوطات العهد الجديد هي مخطوطات نص بيزنطي، رغم إن أحيانا قليلة في خلاف ما بين نص الأغلبية والنص البيزنطي، لكن بشكل مجمل بما إن القسطنطينية مصدر النص البيزنطي أنتجت أكبر عدد من المخطوطات، ففي الغالب نص الأغلبية بيتفق مع النص البيزنطي. المهم إن النص البيزنطي فيما بعد بما إنه أنتج أكبر عدد من المخطوطات، فبسبب هذه الأكثرية كان له نوع من أنواع النفوذ أو الرواج أو الانتشار في البلاد المسيحية. فلما جه عهد الطباعة في الغالب تم استخدام مخطوطات من النص البيزنطي، وتحديدا مخطوطات متأخرة وكانت سيئة جدا، وهنعمل فيديو عن إيرازموس ونشوف إيرازموس عمل ايه بالظبط. فالمهم جه إيرازموس خد من النص البيزنطي، وبعدين نص إيرازموس حصل له رواج هو الآخر، فتم استخدام نص إيرازموس أو نصوص مقابلة ليها وشبيهة جدا ليها كأساس لكل الترجمات الحديثة فيما بعد، سواء إنجليزي أو فرنساوي أو ألماني أو عربي أو غيرها من اللغات الحديثة. ففي النهاية نقدر نقول رغم إن النص المستلم اللي هو مبني على نص إيرازموس ما بينه وما بين النص البيزنطي خلافات كثيرة جدا، لكن الدنيا ماشية كده: النص البيزنطي، بعد كده نص الأغلبية. النص البيزنطي ده اتاخد منه نص إيرازموس، أول نسخة يونانية مطبوعة للعهد الجديد. نص إيرازموس اتظبط واتعمل فيه شوية حاجات فبقى اسمه النص المستلم. النص المستلم ده بقى هو اللي بقى أساس لكل الترجمات الحديثة، الإنجليزي والعربي والألماني والفرنساوي وهكذا. يبقى في النهاية نقدر نقول ببساطة إن الترجمات اللي هي اتعملت في 1500 و1600 و1700 و800 أغلبهم لغاية ما بدأنا بقى ندخل في عهد النقد النصي واكتشاف المخطوطات القديمة والكلام ده كله، أغلب الترجمات المنتشرة ما بين إيدينا دلوقتي خصوصا ترجمة الفان دايك بما إنها مبنية على النص المستلم، يبقى ده في الأصل متاخد من النص البيزنطي. يبقى هو بيقول النص البيزنطي ظل لوقت طويل أساس الترجمات المختلفة، ومنها ترجمة البستاني فان دايك، إلى أن ظهرت مخطوطات هامة. ننتقل لاقتباس آخر في غاية الأهمية متعلق بموضوع العائلات النصية. هنقرأ من ترجمة الرهبانية اليسوعية أو الكتاب المقدس الترجمة اليسوعية من مدخل أعمال الرسل، طبعة جمعيات الكتاب المقدس في المشرق، صفحة رقم 365. بيقول الآتي: من أراد أن يطالع مؤلفا قديما وجب عليه أن يثبت نصه. ودي قاعدة في غاية الأهمية. لو أنت هتدرس كتاب معين لازم الأول تتأكد أن النص اللي أنت بتقراه هو نص هذا الكتاب. فبالتالي من ناحية أصولية النقد النصي أو النقد الأدنى مقدم على النقد الأعلى. ثبت العرش ثم انقش، يعني اهم حاجة تتأكد الاول ايه الكتاب اللي انت هتسأل عنه اسئلة كتير وهتدرسه وعايز توصل لتفسيره او الفهم الصحيح له. اول حاجة يبقى يكون ما بين ايديا نص الكتاب، دي اول حاجة. من اراد ان يطالع مؤلفا قديما وجب عليه ان يثبت نصه، والحال ان اثبات نص اعمال الرسل مسألة معقدة. ليه؟ بيتكلم عن أعمال الرسل تحديدا، وفي نقطة تانية في الموضوع هنبقى نتكلم عنه بعدين، لكنه له علاقة بتأليف النص. هل ممكن المؤلف
يكون عمل أكثر من إصدار لنفس الكتاب الواحد؟ وده أمر عجيب جدا. طب لو المؤلف كان عمل أكثر من إصدار لنفس الكتاب، هل الاتنين بوحي من الله، ولا في نوع من أنواع الناسخ والمنسوخ، إن الإصدار الجديد بيشيل الإصدار القديم وبينسخه؟ دي حالة هنتكلم عنها بعدين، وأهم مثال في إنجيل يوحنا. وفي بعض العلماء بيقولوا إن ممكن رسائل بولس يكون فيها نفس الحالة. لكن هنا هو بيتكلم عن أعمال الرسل. ماله أعمال الرسل، وليه صعب إن احنا نتثبت من نص أعمال الرسل؟ قال لك معظم نسخ هذا النص تبدو في صيغتين رئيسيتين. لما تيجي تدور على نص أعمال الرسل في المخطوطات القديمة، كأنك بتلاقي إصدارين لأعمال الرسل. أول صيغة أو أول إصدار النص المسمى السوري أو الأنطاكي، اللي هو النص البيزنطي، والنص المسمى المصري أو الإسكندري، اللي هو النص السكندري. أعمال الرسل لما تشوفوا في مخطوطات النص البيزنطي هتلاقيه بشكل معين، ولما تشوفوا في مخطوطات النص السكندري هتلاقيه بشكل تاني معين. مين فيهم هو الصح؟ والنسخة الأصلية لأعمال الرسل كانت عبارة عن إيه؟ قال لك مع ذلك، مع وجود هذه الإشكالية، فلا مانع من جمعهما تحت اسم النص الشائع لشدة التقارب بينهما. تعمل انت نسخة جديدة مبنية على دراسة نص أعمال الرسل من مخطوطات النص السكندري ومن مخطوطات النص البيزنطي، تدرس المخطوطتين أو تدرس شكل النص في العائلتين، وتطلع انت بحاجة اسمها النص الشائع. ايه المانع؟ براحتنا يعني. فقال لك أصل المشكلة ان نص أعمال الرسل في النص البيزنطي مختلف عن نص أعمال الرسل في النص السكندري، لكن انت لو قارنت الاتنين مع بعض بالنسبة لنص أعمال الرسل اللي موجود في النص الغربي، هتحس ان النص السكندري والنص البيزنطي دول قريبين جدا من بعض. يعني ايه الكلام ده؟ هو بيقول ايه؟ ومع ذلك فلا مانع من جمعهما تحت اسم النص الشائع لشدة التقارب بينهما إذا قورنا بصيغة ثالثة تسمى الغربية أو النص الغربي. يعني الواقع أن نص أعمال الرسل له 3 أشكال: أعمال الرسل في مخطوطات النص الغربي، أعمال الرسل في مخطوطات النص السكندري، أعمال الرسل في مخطوطات النص الغربي. ال3 مختلفين، لكن أعمال الرسل في النص الغربي مختلف بشدة، لدرجة ان انت رغم الاختلاف اللي موجود ما بين نص أعمال الرسل في النص البيزنطي والنص السكندري، لو قارنت الاثنين مع بعض بالنص الغربي هتقول لا، رغم كل هذه الاختلافات إلا إنهم قريبين جدا، لأن النص الغربي مختلف جدا. طب إيه اللي خلى النص الغربي مختلف للدرجة دي؟ قال لك يبدو أن هذه القراءات الغربية المختلفة لا تمثل عموما نص أعمال الرسل الأصلي. على أي أساس بتقول الكلام ده؟ دراسات واختلافات ما بين العلماء. غير أن قدمها، ده تقليد قديم لأعمال الرسل، وانتشارها في الشرق والغرب أمران بارزان، وكذلك فائدتها التاريخية واللاهوتية. تقدر تقول باختصار إن سفر أعمال الرسل ده بيتكلم عن إيه؟ عن الرسل ورحلاتهم التبشيرية وأعمالهم وهكذا. كأن كل منطقة جغرافية ليها أو عندها تقليد معين لأعمال الرسل بشكل عام، فأضافوا معلوماتهم عن أعمال الرسل في سفر أعمال الرسل اللي هم كانوا بينتجوه في منطقتهم الجغرافية. فأتباع النص السكندري أو كنيسة الإسكندرية كان عندها معلومات عن الرسل ورحلاتهم وتبشيراتهم وأعمالهم، فتأثر سفر أعمال الرسل بتقليد الكنيسة السكندرية اللي تعرفها عن الرسل. كذلك حصل في الكنيسة الغربية، كذلك حصل في كنيسة أنطاكيا أو أتباع النص البيزنطي. الخلاصة إن ممكن مهارات النساخ في منطقة جغرافية، ثقافة المسيحيين في منطقة جغرافية، معلومات التقليد اللي عندهم في منطقة جغرافية، الصراعات اللاهوتية مع الهراطقة في منطقة جغرافية معينة، كل ده يؤثر على نص العهد الجديد اللي هم بينتجوه في هذه المنطقة. لو جينا مثلا على سبيل المثال نشوف مخطوطات القرآن الكريم أو المصاحف القديمة، عمرك ما تقدر تطلع حاجة زي كده أبدا. مخطوطات القرآن بشكل عام متطابقة. الحاجة الوحيدة اللي ممكن تلاقيها منتشرة بشكل جغرافي القراءات القرآنية، إن أنت تجد على سبيل المثال
أهل مصر بيقرأوا بحفص عن عاصم، وأهل المغرب بيقرأوا بورش، وهكذا. وزي ما قلنا أن القراءات القرآنية مختلفة تماما عن القراءات الكتابية، لأن القراءات القرآنية كلها منقولة بالتواتر، وكلها منقولة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكلها وحي. أما القراءات الكتابية فهي نتاج تحريف أو أخطاء أثناء عملية النسخ، سواء كانت أخطاء عفوية غير مقصودة أو تحريفات مقصودة متعمدة. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في الفيديو القادم بإذن الله عز وجل ممكن نتكلم عن نقطة أخرى في غاية الأهمية فيما يخص التحريف اللي حصل لنص الكتاب المقدس أثناء انتقال النص تاريخيا. لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك، وما تنساش ان انت تشارك الفيديو مع اصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان القناة تستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط اسفل الفيديو. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.